نضيفوا دحية ورشة فانيليا، 5 معالق كبيرة من السكر، معلقة كبيرة من الزيت، 5 معالق من الحليب، 5 معالق من الدقيق، كشيك صغير بيكنج باودر أو شيف كيك أو ممكن معلقة ممسوحة. نقلب المكونات كلها مع بعضها بالمضرب اليدوي العادي. بعدين نجهزوا مقلاية تكون غير قابلة للالتصاق، دهنتها شوية زيت وحطيت نص خليط الكيكة على نار وسط، أهم حاجة عشان ما تنحرقش معنا. بعدين قلبتها الجهة الأخرى وهنا ضفت باقي الخليط بتاع الكيكة، عندنا هيك ضابط، قلبتها على الجهة الأخرى. التزيين اختياري، أنا حبيت نزين بصوص الفراولة وجوز الهند والصوص الكراميل والفورميسي. بجد كيكة سريعة، هذه كيكة الدحية والكشك، مقاديرها بسيطة ما تاخدش وقت لا مجهود. وبعدين أنا قطعتها مثلثات، جت طعمها خفيفة وتهبل. جربوها وإن شاء الله حتعجبكم، مع فنجان شاهي، فنجان نسكافيه، فنجان قهوة. ونشوفكم في فيديو جديد ومع السلامة.